السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب، شخباركم؟ ممكن ننشئ صور انمي مثل ما تشوفون. يا اخوان، لا تنسون تخلون لايك وخلينا نعرف الشرح. راح نبدي لكم خطوة خطوة. التطبيق هو هذا اللي GPT كلها تستخدمه، اللي هو المحادثة. تطلع تسجل هاي دخولية، يعني هيك يطلع لكم. راح اسجل خروج، يعني نبدي وياكم خطوة خطوة. تسجيل خروج. هنا راح يجي لي تسجيل. هسه انتم من راح تسجل، انا وحده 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 وحده. راح تسجل دخول عليه، ايش يطلع لك هنا يا اخوان؟ يقول له تسجيل الدخول، سجل الدخول. هنا هيطلع لك إيه، تريد تسوي له متابعة. انصح بالجيميل، بس له متابعة وما يحتاج. يعني هنا يا اخوان طلعنا بهذا الشكل، مثل ما تشوفون اكو زائد على اليسار، يعني نضغط عليه. هنا اضغط على اول خيار، مكتبة الصور. نضغط على الصورة اللي يريدها. هنا ضغطنا على الصورة، هنا راح يحمل الصورة، يكمل هذا الخط. هنا نكتب، انتبهوا، رسم، نكتب بالعربي غيب، يعني يسمونه، اكتب ليش غيب لي، ما لك علاقة، هاي الشي ما يهمك. نعطيه ارسال. هنا اذا كان انترنتك عندك قوي بسرعة يكمل، واذا كان انترنتك ضعيف فيتأخر. فيا اخوان، لا تنسوا تخلون لايك يا اخوان، اللايك ترى ببلاش. ننتظر يكمل، ومثل ما تشوفون يا اخوان هاي الصورة نشيناها، لكن ترى الانترنت ضعيف يتأخر. يعني انا تخيلوا هواي انتظرت يلا صارت الصورة. لا تنسوا تخلون لايك، واي سؤال حابين اسألوني بالتعليقات.